جاي نمشي بمنطقة الدورة. ولقينا هاي المرة تبيع ريزة وتمن ومرق ب 2000 دينار. كنت فايت منها ولفت انتباهي هاي البسطية المرتبة والاسم. مأكولات حمامة. شو تقدمين هنا ام رفيف؟ عندك هنا تمن ريزة، عندك هنا الفاصوليا. هاي مو فاصوليا، طينية هاي. عندك هنا التمن الابيض، هاي الدمة حامضة. الله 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 الله، اللاجعات لي جوا. هذا شنو الاخير ام رفيف؟ هنا الضيم. الله، جدر الدولمة السري. يخلط ذاك ادير حتى يبقى دافي حار. ها وهذا شنو؟ كاس دجاج ريزو. صبي لي ماعون تمن وفوقها فاصوليا. انا صبي لي الريزو. هذا القص مال الريزو. هاي كم نوع هاي مقبلات؟ اربع انواع. حمص وجاجيك، ثلاثة بيروتي، ثلاثة عادي. من تشوفون هيك بسطيات اشتروا منهم، لان اكلهم طيب ونظيف وببركه. اكله معدل دائما. ها طلع زبون الاخ، بحيث موقف العبرية بالشارع وجاي ياخذ غدا. انت دائما تاكل يم ام رفيف؟ دائما اجي اكل يمها وما شاء الله كلها نظيف وكمية توب وسعر مناسب. من اغلب زباينك هنا بالمنطقة؟ على الكليات التقنية، كليه فرابي، الكيات، التكاسي، كلهم. ها يعني مستطرقين. اسوي تجهيزات الاعياد، مناسبات، كل شيء اسوي. اي بيت كباب، موري موري، خلاص انت كاتب محمد. شو تصبي له بعد؟ هو عمار باعي مسوي diet. يا diet ست والله ورطتنا. diet مسح المواعين مسح. مكان ام رفيف للي يحب يزورها، الدورة، شارع المصافي، مقابل مدخل شرطه ابو الطيارة، وهذا رقمها للي يحب يتواصل وياها.